خوتي، تبارك الله عليكم. راني غادي في واحد العربية، شوفوا هنا ما داروا لا ملحة لا والو، وطاحت عليها الجريحة يا خوتي. الكاميو عرفتي كيفاش كيدير بحال الحوت. الله يسر، حياكم الله يا خوتي. صعيب الحال والله العظيم. راني غادي ب37 كنحس به كيلعب. اش هكا الا جات شي طوموبيل en face ديالي ولا شي حاجة نقدر نوقف دائما الحيطة.